الطاعة والسنة إن شاء الله. الله يجعل لي من اللي بخلكم في الطاعة والسنة يا رب العالمين. الله يجعلنا نعرفوا قدر هؤلاء الرجال وقدر هؤلاء الأبطال الذين عرفوا حق هذا الوطن العزيز، لأن حب الوطن من الإيمان كما قال كما جاء في الأعتاب. الله يتقبل الزيارة إن شاء الله. الله يجعل ميزان القبول إن شاء الله. يا رب يعلي بها المقام إن شاء الله. الله يجعل الأيام اللي بقيت لكم في الطاعة والسنة إن شاء الله. الله يحفظ بلادنا إن شاء الله. الله يرفع الراية نتاعنا إن شاء الله. اللهم يا رب احفظ بلادنا إن شاء الله من كل مكروه يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وهدينا سبل